السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تبقوا بخير. يلا نعمل فطار سهل وسريع. هنعمل النهارده المكرونه البشاميل بشويه تريكات بسيطه كده، لو جربتيها مش هتبطلي تعمليها. هوريكي ازاي البشاميل يطلع كريمي وجميل جدا وطعم خرافي. وهنعمل الاجنحه دي بتتبيله بسيطه جدا جنب البشاميل، برضو تتبيله حلوه وبسيطه وسريعه جدا. اول حاجه هنعصج اللحمه، انا بعصجها من غير ماده دهنيه لان هي بيبقى فيها نسبه دهون. وبعد كده لما تدخل في السوا هجيب بصلتين كبار وهفرمهم وانزل بيهم عليها، ومعايا طماطمتين دول كبار وهشيل منهم القشر وهضربهم من غير ميه. وبعد كده هنزل بيهم على العصاج، بيدي العصاج طعم مسكر وحلو جدا. بعد كده رشه ملح وجوز الطيب وسبع بهارات وفلفل اسود. وطبعا شايفين العصاج، بصوا الطماطم يعني لونه جميل جدا وبرده طعمه حلو جدا. هجيب ميه مغليه وانزل فيها احط فيها ملح، وهسلق المكرونه نص سوا، وهاخد كوبايه من ميه المكرونه دي واسيبها تبرد عشان هستخدمها في البشاميل. دول 4 معالق سمنه كبار، انا عامله ميكس بين الزبده وبين السمنه، ومعاهم 4 معالق دقيق. لكل كوبايه لبن معلقه دقيق. بعد كده هحمرهم كويس جدا، لازم السمنه تبقى كتير عشان تشوف المنظر اللي قدامك دوت وما يتحرقش الدقيق. جبت كوبايه ميه المكرونه ونزلت بيها على الدقيق بعد ما بردت، وهفضل اقلب لحد ما افك التكتلات. بعد كده هنزل بكيلو لبن ومعلقتين قشطه كبار من وش اللبن، واي نوع جبنه كريمي عندك، كيري، نستون، لازم تكون نوع كويس وطعم كويس. وبعد كده هحط الملح والفلفل الاسود ورشه جوز الطيب، ده بيعلي معانا من طعم البشاميل وبيبقى كريمي زي ما انت شايفه كده. بعد كده هدهن الصينيه بالزيت او السمنه، وبعد كده هنزل بالمكرونه واحط بعد كده طبقه من البشاميل، وبعد كده العصاج، وبعد كده بشاميل تاني. كل ما زودت البشاميل المكرونه تبقى جوسي وطعمها حلو جدا وطعمها جميل. واخر طبقه هي المكرونه من فوق، وانزل بقى على البشاميل واظبط الصينيه. انا وبعمل وش البشاميل ازاي؟ معلقه قشطه كبيره وعليها بيضه او شويه لبن عشان تفك البيضه. ممكن في ناس بتحط جبنه، بس والله جربي الطريقه بتاعه القشطه والبيض دي بتبقى طعمها وهمي. وبعد كده هدخلها الفرن لحد ما تتحمر. هعمل تتبيله الاجنحه، جبت الكيس بتاع تتبيله المشويات دوت وخدته نصه بتاع كنور، وحطيت معلقه صلصه ومعلقتين زبادي وملح وفلفل اسود و3 معالق زيت كبار. وهنزل بالاجنحه بعد ما غسلتها ونشفتها كويس، وهسيبها في التتبيله دي ساعه ساعتين على حسب الوقت بتاعك. وبعد كده احطها في الصاج وادخلها الفرن على الرف الوسطاني، ما بتاخدش وقت وبتطلع طعمها جميل وحمرا زي ما انتوا شايفين كده. ان شاء الله تجربوا الطريقه ويا رب كده الوصفه تعجبكم. طريقه سهله جدا وسريعه ومنجزه. يلا كل سنه وانتوا طيبين، واشوفكم على خير ان شاء الله.